السلام عليكم. عليكم السلام. كيف حالك ابو معجم؟ ممدوح. ابو ممدوح، شلونك؟ شلونك ابو تركي؟ شلونك؟ هلا بكم، مرحبا. ابو ممدوح، نبغى قصيدة عيد بركة اللي يقول يا رجل نطيتك وانا مش فكر فيك. عشان راجي السحايب توطاك. ارفع صوتك. يا رجل نطيتك وانا مشي فيك، عسى مراجم السحايب توطاك. اللي لا نطيت عالي مراجيك بطن علي ناب الارداف مرقاك، يا بديت لي يا قلب اكثر دواديك. اللي قلت لك ذاك الصنع قلت لي ذاك لولاك، لكن بالصناديد لارميك اغدن قلبي يعتني بي بلياك. بري راس من فوق حمر توديك عن دار عدوانك، تبعد مع الشاك لين هبطلها العصا، ما اداني يكترس منحاته عن الذي تتبع. سلام. الله يعطيكم.